Salam alaikum, إذا بعد ما كملنا لو كور ديليكتريسيتي كومبورتمون جلوبال دان سيركوي الكتريك غادي ندوزو نشوفوا واحد التلخيص اللي حاولت نجمع لكم لي غولاسيون كاملين اللي شفناها لا في هذا الدرس لا في الدرس اللي قبل ديال لو ترانسفير دينيرجي دون ان سيركوي الكتريك. نبداو بلو ريسبتور. قلنا سي ان ديبول كي غوسوا لينيرجي الكتريك، هو كيستقبل لينيرجي الكتريك وكيحولها لواحد لا فورم اخرى ديال لينيرجي على حسب لو ريسبتور اللي عندنا. بالنسبه لو جينيراتور هو كيعطينا هاد لينيرجي الكتريك، يعني هو ديجا حول واحد لا فورم اخرى ديال لينيرجي اون انرجي الكتريك على حسب لو جينيراتور اللي عندنا. ندوزو الكونفونسيون ريسبتور اي كونفونسيون جينيراتور. الوغ بالنسبه لي ريسبتور كناخدو اي و يو ا بي، يعني لا طونسيون اونتر لي بورن ديال هاد لو ريسبتور كناخدو عندهم دو سونس اوبوزي. بالنسبه لو جينيراتور كناخدو اي يعني لو سونس دو كورون اللي كيعطيه لينا لو جينيراتور مع يو بي ان لا طونسيون اونتر لي بورن ديال هاد لو جينيراتور كناخدو عندهم ميم سونس، يعني في هاد الحاله يو بي ان راها بوزيتيف. ندوزو لا لوا دوم، يعني لا غولاسيون اللي كتجمع لنا ما بين اي و اي في الحاله ديال لو ريسبتور وفي الحاله ديال لو جينيراتور. او بالنسبه لان ريسبتور U est égal E' plus R' fois I. E' كتمثل لنا لا فورس كونتر الكتروموتريس ديال هاد لو ريسبتور، و R' سي لا ريزيستانس انترن ديال لو ريسبتور. في الحاله ديال لو جينيراتور هاد لا لوا دوم كنكتبو U est égal E moins R fois I. E c'est la force électromotrice du générateur و R c'est la résistance interne ديال هاد لو جينيراتور. دابا انطلاقا من هاد لي دو غولاسيون غادي نتعرفوا على لي زينيرجي، يعني لا ديستريبيسيون دينيرجي او نيفو دان ريسبتور اي او نيفو دان جينيراتور. الوغ كناخذ هاد لا لوا دوم بور ان ريسبتور، كنضرب لي دو كوتي في اي في دلتا تي. الوغ شنو كنلقى في هاد لو كوتي هذا يو فوا اي فوا دلتا تي. هادي راه فيتنا تعرفنا عليها في الدرس اللي قبل، كتمثل لينيرجي الكتريك غوسو بار لو ريسبتور، يعني هي اللي كيستقبلها لو ريسبتور، كنرمزوا ليها ب دبليو ار يعني غوسو. بالنسبه ل بريم غادي نضربوها في اي في دلتا تي. الوغ هذه كتمثل لينيرجي اوتيل، يعني داك الطاقه النافعه. بالنسبه باغ اكزومبل بور ان الكتروليزور شنو كيعطينا؟ هو كيعطينا واحد لينيرجي شيميك، يعني هذه سي لينيرجي اوتيل ديال الالكتروليزور. ولا بالنسبه لو موتور كيعطينا واحد لينيرجي ميكانيك. الوغ هاد لا بارتي هذه اللي فيها ار بريم اللي فيها لينيرجي اللي فيها لا ريزيستانس انترن، الوغ هادي كنسميها لينيرجي تيرميك ديسيبي بار افي جول، يعني هاد الطاقه اللي كيستقبلها هاد لو ريسبتور واحد الجزء منها كيحولها لواحد لينيرجي اوتيل طاقه نافعه، وواحد الجزء كيضيع سو فورم دو شالور. دوزو لو جينيراتور ميم شوز، غادي نضربو هنايا في اي في دلتا تي. الوغ شنو غادي نلقى هنايا؟ غنلقى يو فوا اي فوا دلتا تي. الوغ هادي شنو كتمثل لينيرجي اوتيل. الوغ هذه هي لينيرجي فورني بار لو جينيراتور اللي تعرفنا عليها في الدرس اللي فات، يعني هي لينيرجي اللي كيعطيها لو جينيراتور لو غاز دو سيركوي اللي كتستافد منها لو سيركوي. الوغ كنسميوها لينيرجي اوتيل. بالنسبه ل او فوا اي فوا دلتا تي كتمثل لينيرجي توتال ديال لو جينيراتور، لان ديجا لو جينيراتور راه استهلك واحد لا فورم دينيرجي وحولها لينيرجي الكتريك. الوغ هذه سي لينيرجي توتال. بالنسبه لو تيرم اللي فيه لا ريزيستانس انترن هذا سي لينيرجي تيرميك ديسيبي بار افي جول، يعني الوغ هنا كاينه الموا، يعني هاد لينيرجي توتال ديال لو جينيراتور واحد لا بارتي منها كيحولها لينيرجي اوتيل، يعني كيعطيها لو غاز دو سيركوي كيستافد منها لو سيركوي، وواحد لا بارتي يعني كتضيع سو فورم دو شالور. وبالتالي l'énergie totale est égale l'énergie utile, يعني l'énergie fournie par le générateur au circuit plus l'énergie dissipée par effet Joule. ندوزو le rendement d'un récepteur. Alors بالنسبة le rendement كنرمزو ليه بغو. Alors بالنسبة le récepteur c'est l'énergie utile ديال هاد le récepteur divisé par l'énergie reçue par le récepteur. بالنسبة l'énergie utile هي E' fois I fois delta T. بالنسبة l'énergie reçue par le récepteur c'est U fois I fois delta T، يعني كنختزلو بهاد I fois delta T كتبقى لنا هي E' divisé par U. إلا بغينا نزيدو نلقاو غولاسيون أخرى هاد U كنعوضوها ب E' plus R' fois I وكنلقاو هاد l'expression هذا. Alors pour le rendement راه ديما كيكون inférieur à 1 وكنعبرو عليه بالبورسونتاج. بالنسبة للجينيراتور
لو روندومون إلا بغينا نحسبوه سي لينيرجي اوتيل ديال لو جينيراتور يعني لينيرجي فورني باغ لو جينيراتور au reste du circuit divisé par l'énergie totale ديال هاد لو جينيراتور. لا عوضنا هاد لي زينيرجي بلي زيكسبرسيون ديالهم اختزلنا ب اي فوا دلتا تي كنلقاو هي او ديفيزي باغ او. إلا عوضنا هاد او بليكسبرسيون ديالها هي او موان ار فوا اي غادي نلقاو هاد لو روندومون ايتيغال 1 موان ار فوا اي ديفيزي باغ او. دائما هاد لو روندومون انفيريور ا 1 باردون هنايا راه 1. نهضروا دابا على لو روندومون غلوبال دان سيركوي يعني واحد لو سيركوي اللي كتكون من جينيراتور و ان ريسبتور. الوغ الا بغينا نحسبوا لو روندومون ديال هاد لو سيركوي كامله هي l'énergie utile ديال لو récepteur divisé par l'énergie totale ديال لو جينيراتور. الوغ بالنسبه لهاد لو طابلو كامل راه حنا خدمنا بلينيرجي. الا بغيتو تلقاو لا بويسونس غير غادي تقسموا على دلتا تي يعني بالنسبه لا بويسونس reçue par un récepteur هي U fois I. بالنسبه لا بويسونس utile d'un récepteur هي E prime fois I يعني غير كتحيدوا هاد دلتا تي. ميم شوز بالنسبه لا لو روندومون. الوغ لو روندومون d'un récepteur هو لا بويسونس utile divisé par la puissance reçue. غادي تلقاو ميم اكسبرسيون. ميم شوز بالنسبه لهاد لي ريلاسيون اللي بقاو. نهضروا دابا على لو كوندكتور اوميك. الوغ لو كوندكتور اوميك كيتميز بواحد لا ريزيستانس اللي كنرمزوا ليها ب R. بالنسبه لو سامبول ديالو هو هذا يعني فاش كنبغيو نمثلوه في واحد لو سيركوي او بيسك راه كيتميز بلا ريزيستانس كنكتبوه هنايا في هذا لو ريكتانغل كنكتبو R. ندوزو لا لوا دوم بور ان كوندكتور اوميك. الوغ كنكتبو U est égal R fois I. U هي لا تونسيون اونتر لي بورن ديال هذا لو كوندكتور اوميك. R هي la résistance du conducteur ohmique ou I هي l'intensité de courant qui circule dans le conducteur ohmique. Alors بالنسبه لي كوندكتور اوميك باش كيتميزوا ان لينيرجي الكتريك اللي كيستقبلوها كامله كيحولوها للينيرجي تيرميك يعني لينيرجي ديسيبي باغ افي جول. Or بالنسبه لينيرجي reçue par un conducteur ohmique puisque le conducteur ohmique c'est un récepteur. Alors l'énergie reçue par un récepteur ou là par le conducteur ohmique c'est U fois I fois delta T. Alors هنا عندنا U est égal R fois I كنعوضوها هنايا شنو كتعطينا هي R fois I au carré fois delta T. يعني هاد l'énergie reçue est égale l'énergie dissipée par effet joule. Même chose بالنسبه لا puissance يعني لا puissance reçue par un conducteur ohmique كيحولها كامله لواحد لا puissance dissipée par effet joule يعني كنعوضو غي U ب R fois I كنلقاو بان هاد لا puissance dissipée par effet joule est égale R fois I au carré. ندوزو l'association des conducteurs ohmiques. alors الا كانت عندي association en série alors بالنسبه لا résistance équivalente لهاد لي ريزيستانس كاملين qui sont montés en série هي لا سوم دي ريزيستانس كنجمع لي ريزيستانس يعني شحال عندي هنايا من ريزيستانس مونتي اون سير. اما الا كان عندي اسوسياسيون اون باراليل الوغ الا بغينا نعوضو هاد لي ريزيستانس كاملين كي سون مونتي اون باراليل بواحد لا ريزيستانس ايكيفالونت الوغ 1 sur R équivalente est égal 1 divisé par R1 plus 1 divisé par R2 etc. يعني كنزيدو شحال عندي من ريزيستانس. اخر حاجه غادي ندوزو لي ليميت دو فونكسيونمون دان كوندكتور اوميك يعني الحدود ديال الاشتغال ديالو. الوغ لي كوندكتور اوميك كيتميزوا بواحد لا ريزيستانس وبواحد لا بويسونس ماكسيمال كي بو ديسيبي باغ افي جول. الوغ الا عرفنا هاد لا ريزيستانس ولا بويسونس ماكسيمال نقد نحدد يعني لانتونسيتي دو كورون اللي قد يتحمل هاد لو كوندكتور اوميك ولا تونسيون اونتر لي بورن يعني اي ماكس و اي ماكس. الوغ كنستعمل هاد لي دو ريلاسيون كنعرفوا بان بي est égal U fois I. الوغ هنايا بغيت نعرف اي ماكس الوغ كنكتب بي ماكس est égal U max fois I max وعندي هاد لا ريلاسيون هادي U max est égal R fois I max. الوغ كنستعمل هاد لي دو ريلاسيون باش نقدو نحددو I max غير انطلاقا من هاد لي دو غروندور وحتى U max يعني لا طونسيون اللي قد يتحملهم هاد لو كوندكتور اوميك. واخيرا جمعت لكم في هذا لو طابلو لي غروندور و لي زونيتي ديالهم اللي غادي نستعملو في هاد لي كور ديليكتريسيتي. الوغ بالنسبه لا طونسيون كنرمزو ليه ب اي و لونيتي ديالو هي الفولت. بالنسبه لانتونسيتي دو كورون كنرمزو ليه ب اي و لونيتي ديالو هي لامبير. بالنسبه لا بويسونس كنرمزو ليها ب بي و لونيتي ديالها هي الوات. بالنسبه للانرجي كنرمزو ليها ب دبليو و لونيتي ديالها هي الجول.
هذه لونيتي في لي سيستيم انترناسيونال. نقدروا نستعملوا يونيتي اخرى اللي هي الوات اور. الوغ 1 وات اور est égal 3600 جول، ولا نقدروا نستعملوا الكيلو وات اور. 1 كيلو وات اور est égal 10 à la puissance 3 وات اور. alors بالنسبه لا ريزيستانس كنرمزوا ليها ب ار واليونيتي ديالها هي الاوم. بالنسبه لا فورس الكتروموتريس كنرمزوا ليها ب او، اليونيتي ديالها هي الفولت. ولا فورس كونتر الكتروموتريس كنرمزوا ليها ب او بريم واليونيتي ديالها حتى هي الفولت. اذا نتمنى ينفعكم هذا التلخيص وانتم كتخدموا لي زيكزارسيس. ما تنساوش دائما ترجعوا للدرس ديالكم لان كيكون فيه معلومات كتر.